أكثر من 18 ميزة جديدة موجودة على الآيباد بالنظام الجديد iOS 13. الميزات هذه مختلفة عن الفيديو السابق، هذا الجزء الثاني، خليكم معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المرة اللي طافت سويت فيديو في أكثر من 15 ميزة بiOS 13 اللي راح ينزل على الآيباد بشهر 9 القادم مع الآيفون الجديد. وبعد ما استخدمت الجهاز فترة اكتشفت أن في أكثر من 18 ميزة أنا ما تكلمت عنهم، فراح أحطهم بالفيديو هذا. لاحظت أن في وايد استفسارات على شنو نوع الآيباد اللي أنا استخدمه، وأيضا الناس كانت تتعلق على نقطة معينة أن النظام الليلي على الآيباد اللي موجود عندي ما راح يطفي البكسلات لأن نوع الشاشة LCD. فحبيت أقول لكم أن نوع الشاشة LED بالآيباد برو 2018 مو LCD، فراح تطفي بالكامل. اللي يحب يشوف مواصفات الآيباد هذا أنا مسوي له مراجعة من قبل، وأيضا الكيبورد، فراح أحط لكم رابط المراجعة تقدر تضغط عليه أو تقدر تحصله بالوصف. فخلونا ننتقل على الجهاز ونشوف شنو المميزات الجديدة اللي اكتشفتها. بس قبل هذا لا تنسى تشترك بالقناة وتحط لنا لايك على الفيديو، اكتب لنا رأيك بالتعليق وشنو أحسن ميزة أعجبتك. نبدأ بالميزة الأولى. أنا تكلمت عن ميزة موجودة داخل جنرال وبعدين في مكان اسمه فونتس. هذا المكان راح تقدر تنزل الخطوط على الآيباد وتشتغل بكل البرامج. الطريقة راح تكون عن طريق برامج تنزل من الآب ستور، ما تنزلها أنت بروحك ولا تنزلها عن طريق المواقع، ولكن عن طريق برامج راح تنزل رسمية بالآب ستور. وإلى الآن ما في برامج خطوط موجودة تدعم هذه الميزة عشان أوريكم الطريقة. الميزة الثانية، لو دخلت على برنامج نوتس وسويت لك نوتة جديدة واخترت انك تبي ترسم بالقلم، صار الحين تقدر تضغط على هذا السهم وياخذ لك الشاشة كاملة. وبالسابق ما تقدر تغير مكان الأقلام، يكون مكانه تحت وما تقدر ترسم بهالمكان، لكن الحين تقدر تختار وين يكون مكان الأقلام بحيث انه ما يخرب عليك وترسم لنهاية الورقة. وفي نفس البرنامج صار فيه تعديلات الحين. إذا جيت تختار هذه الجملة هني مثلا أبي أظلل هذه الجملة كاملة، إذا ضغطت بصبعين صار الحين يظلل الجملة بالكامل. وإذا اخترت الحين أي مكان للكتابة راح تقدر تضغط على المؤشر نفسه وتحركه كأنه ماوس وتختار المكان اللي يناسبك. الحين لو استخدمت أي برنامج للكتابة سواء كان واتساب كان ملاحظات أي كان، قبل كان يعطيك المقترحات اللي فوق. مثلا لو كتبت كلمة شلونك، لاحظ ان المقترحات اللي فوق قاعد يتعلمها الجهاز عن طريق الذكاء الاصطناعي. فانت لو استخدمت كتابات بلهجتك راح تقترح عليك الكتابات نفس ما انت تكتبها بلهجتك. فلاحظوا انه ما قاعد تتغير الكتابة، ولكن قاعد يعطيني انه في خطأ تقدر تستخدمه للتغيير، او تقدر لما تيجي تكتب الكلمة تختار هذا الخيار عشان يتعلم عليها الجهاز بان هذه كلمة انت تستخدمها ويعطيك اياها بالمقترحات على اللهجة اللي انت تستخدمها. لو رحنا لبرنامج فايلز اللي صار فيه تعديلات كثيرة، أصبح بإمكانك الحين أنك تضغط على النقاط الثلاث وتسوي سكان دوكيومنت. من هني راح تقدر تسوي مسح لأي كتاب موجود عندك، راح تقدر تسوي مسح لأي ورقة موجودة عندك. مجرد ما تضغط على علامة التصوير راح يطلع لك بهذه الطريقة. راح تحدد الزوايا، بعد ما تحدد الزوايا تضغط على كيب سكان، وبعدها راح تقدر تضغط على سيف وحفظ لك المستند كما هو، صور لك إياه كماسح ضوئي. كانت هذه الميزة موجودة داخل برنامج الملاحظات، لكن الحين صارت متواجدة في برنامج فايلز نفسه. وأيضا أصبح بإمكانك الحين من خلال برنامج فايلز نفسه أنك تختار أي ملف وتسوي له كمبرس، وراح يشتغل معاك الزب فايل هني، راح يسوي لك ضغط للملف. وأيضا إذا أنت كنت منزل ملف مضغوط من النت راح تقدر تضغط عليه ويسوي لك أنزب، يفتح مرة ثانية ويرجع لك الملفات. وهذه الميزة ما كانت موجودة بالسابق، الحين صارت موجودة. ميزة جديدة أصبح بإمكانك الحين من خلال البلوتوث أنك تشبك سماعتين ايربودز بنفس الوقت، شخصين يسمعون على نفس الجهاز. وميزة جديدة ما راح اقدر اجربها، هي تعتمد على الهاند اوف. الهاند اوف ميزة ان تنتقل معلوماتك من جهاز لجهاز ثاني. لو عندك سماعة الهوم بود مالت ابل موجودة بالبيت وكنت تسمع انت اي مقطع صوتي، مجرد ما انت تدخل البيت يتحول الصوت تلقائيا الى الهوم بود ويكمل الصوت. برنامج فايند ماي
هذا البرنامج بالسابق علشان تشوف أجهزتك هذه لازم تكون شابكة على الإنترنت، ولازم يكون فيها GPS شغال بمكان بالخارج عشان تقدر تشوفها على الخريطة. لكن الحين حتى يشتغل مع البلوتوث، فإذا كان جهازك داخل البيت وانت مو عارف وين مكانه راح يطلع الصوت عن طريق البلوتوث وراح يعطيك وين مكانه وهو يمك. لو دخلت على الإعدادات ونزلت تحت إلى فيس تايم أو الفون إذا كنت تستخدم الآيفون، هني راح تلقى ميزة جديدة اسمها Announce Calls. هذه الميزة للأرقام الغير معروفة. إذا كنت أنت متأذي من اتصالات تجيلك من أرقام غريبة وايد، تقدر هني تحطه على كلمة never أو أبدا. بهذه الطريقة ما راح يرن عندك الجهاز وهم راح يتحولون على الرسائل الصوتية. بهالطريقة أنت راح تقلل الإزعاج اللي يجيلك على جهازك. ميزة جديدة بالإعدادات، لو كنت انت حاط مثلا نظام الواجهة اللي انت تستخدمه باللغة الانجليزية ولكن في برامج تبيها تشتغل باللغة العربية، بامكانك انك تدخل على اي برنامج منهم مثلا الانستغرام، ومن هني راح تلقى لانجوج وتغير اللغة للبرنامج هذا بروحه ما له علاقة بالنظام. فاقدر احط ان الانستغرام يكون بالعربي او النظام يكون بالعربي، الانستغرام يكون بالانجليزي. اي برنامج انت تختاره راح تلقى لانجوج اللغة وتغير اللغة الخاصة في هذا البرنامج بروحه. في ميزة سكرين تايم اللي هو كنا نحدد عن طريقه ايش كثر نبي الابناء يستخدمون جهازهم او ايش كثر انا ابي استخدم الجهاز وبعدها راح يقفل. صار في الحين يقدر يطلب الولد او انت تقدر تطلب ان ابي دقيقة زيادة بحيث انك تقدر تحفظ الملفات اللي انت مسويها وما يقفل عليك الايباد بنفس الوقت، فراح تاخذ دقيقة زيادة وتحفظ الملفات اللي تناسبك. في تحسن كبير بمستوى الصوت مع السماعات الأربعة اللي موجودة على الايباد. صار نظام الصوت يستخدم تقنية الدولبي اتموس. صار في تغيير بشريط الصوت، بدال لا يطلع بمنتصف الشاشة قام يطلع هني فوق، تقدر تتحكم فيه بهالطريقة او انت تحركه بهالطريقة. من الاشياء اللي تغيرت تغير ملحوظ ان الايباد صار يتعامل مع البرامج انه هو جهاز كمبيوتر مو جهاز تليفون. فاذا دخلت على اي موقع مثلا موقع ايباي وشغلت الموقع راح يشغل لك الموقع الخاص بالكمبيوتر وليس الموقع الخاص بالهاتف. وهذا الشيء يدعم كل البرمجيات اللي موجودة في المواقع اللي ما كانت تشتغل قبل مثل اليوتيوب ستوديو، صرت الحين تقدر تشغله. وهذا الشيء أيضا يدعم المواقع مثل ون درايف، موقع اوفيس، تقدر تبطل فيه الوورد اونلاين، تقدر تبطل الدروب بوكس، تقدر تبطل جوجل درايف وتشتغل على ملف الوورد عن طريق الموقع نفسه بدون ما تنزل برامج. فأصبح يتعامل مع كل المواقع ككمبيوتر ويشغل كل اللي فيه بدون أي خلل. بمركز التحكم إذا سحبت الشاشة من الأعلى من جهة اليمين راح يطلع لك هذا المستطيل. الحين مكان الواي فاي لو ضغطت عليه مدة صرت تقدر تختار الواي فاي من هالمكان، وأيضا البلوتوث لو ضغطت عليه مدة راح تختار من هالمكان بدون ما تدخل على الإعدادات. برنامج مابس صار فيه تعديلات جدا كبيرة. البرنامج صار الحين بدعم من شركة توم توم المعروفة وهي منافسة لشركة جارمن، واحدة من أكبر الشركات. المعلومات صارت كثيرة موجودة على الخريطة، وفيها ميزة حاليا مو موجودة عندنا، لكن لو دخلت بالبحث وكتبت مثلا سان فرانسيسكو، دخلت على خريطة أمريكا، لاحظ أن هني راح يعطيك وايد معلومات. تقدر تدخل على الحجوزات، تقدر تدخل على وايد أشياء، وأيضا راح تلاقي أرقام التليفونات والمميزات اللي موجودة داخل. لو كتبت أسماء فنادق راح يعطيك نفس الشيء. وأيضا إذا اخترت أحد المجمعات، هني أنا مثلا مختار المطار، قاعد يعطيك L1 معناته أنه بالدور الأول شنو في أشياء، L2 بالدور الثاني شنو في أشياء، وL3 بالدور الثالث شنو في أشياء موجودة. وفي ميزة مفعلة في بعض الأماكن مثلا هني سان فرانسيسكو، مطار سان فرانسيسكو، راح تطلع لك هني علامة مكبر، إذا ضغطت عليها راح تشوف الشارع وتقدر تتحكم فيه مثل طريقة جوجل ستريت السابق، وراح تقدر تمشي لأي جهة أنت تختارها. وتقدر تشوف المناطق والشوارع. طبعا هذه للحين ما صارت على كل الدول وكل الأماكن، ولكن الطريقة صارت متاحة الحين على خريطتهم. وأيضا راح تشوفها على الخريطة وانت ضاغط بهالطريقة، راح يطلع لك ان انت وين مكانك وبأي جهة قاعد تشوف.
وتقدر تروح على الخريطة بروحك، تضغط المكان اللي تبي تروح له، تتحرك بهالطريقة وراح يروح للمكان ويبدأ يعطيك الفيديو من المكان اللي انت اخترته. كانت هذه المميزات اللي لقيتها باي او اس 13. في ميزة واحدة ما حطيت لكم اياها، راح تكون بفيديو ثاني، اللي هي شلون تشغل يد التحكم للبلاي ستيشن والاكس بوكس على الايباد بدعم كامل بدون اي مشاكل. اذا تبوني اسوي لكم الفيديو هذا اكتب لي تحت بالتعليق. كان هذا موضوعنا لهذا اليوم، نوصل للختام. كان معاكم سيد محمد الهاشمي، مع السلامة.